السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خلطبيطة بالصلصة، أيوة زي ما سمعتي كده. تعالي نرسم أطعم لوحة خلطبيطة بالصلصة بألوانها المبهجة ومكوناتها الاقتصادية اللي كلها موجودة عندنا في البيت. بس قبل ما نبدأ تعالي نعمل اشتراك في القناة ونفعل الجرس عشان يوصلنا كل جديد إن شاء الله. ونقول بسم الله الرحمن الرحيم. 3 حبات بطاطس هنقشرهم ونقطعهم حلقات، كمان 3 طماطم نفس الكلام، 3 فلفل رومي اخضر، وهنجيب بقى البتنجان اللي الولاد ما بيحبوش خالص هنقشره ونقطعه ونتبله بملح ونسيبه ساعتين. بعد كده هنرصه في الصاجة او في صينية كبيرة، وهنرش عليه زيت او ندهنه بفرشة ونحطه تحت الشواية في الفرن عشان تبقى أكلة لايت خفيفة، مفيش فيها أي دهون ولا أي حموضة. هنقلبه على الجهتين لحد ما يبقى كده جاهز، وبعد ما يخرج من الفرن هنركنه على جنب ونحط مكانه البطاطس برضو تحت الشواية. هندهنها دهنة خفيفة زيت بفرشة أو بسبراي، وبعدين نروح محمرينها من الجهتين. ممكن تقلي كل ده في الزيت، بس أنا بفضله تحت الشواية عشان يكون خفيف. وبكده يكون عندنا البدنجان جاهز والبطاطس والطماطم والفلفل اللي احنا مقطعينهم من قبل كده. وكده تبقى الصينية 3/4 الصينية جهزت في قد ايه؟ مفيش 10 دقايق بالظبط. نيجي بقى للمكون الرئيسي اللي هو عبارة عن كوباية لحمة واحدة. هنعمل كل الصينية دي فعلا بكوباية لحمة واحدة، يعني تقريبا ربع كيلو. هنجيب بس الأول رغيف فينو أو رغيف ونص، ونفرمه كويس قوي بإيدينا في كبة عشان نزود الكمية بتاعة اللحمة وفي نفس الوقت يديها القوام المتماسك اللي احنا عاوزينه. هنبدأ بقى نخلط البقسماط اللي هو أو الفينو مع اللحمة. وعلى فكرة احنا ممكن نستعمل بقسماط بدل الفينو، بس الفينو هو ده متوفر في البيت أكتر طبعا، فأنا بنجيب حاجات متوفرة وموجودة في البيت. هنضيف عليها بس معلقة ملح ومعلقة فلفل أسود. اهم حاجة بس في المرحلة دي ان احنا نعجن اللحمة كويس قوي مع الفينو، عشان لازم تكون متماسكة كويس وما تفكش مننا في الصينية ولا تفك مننا واحنا بنقليها. ودلوقتي بقى اللحمة كده بقت جاهزة معانا. دلوقتي بقى نبدأ نشكلها. ناخد قطعة كده من اللحمة ونشكلها على شكل قرص كده من اللحمة، زي ما كأننا بنعمل برجر، بس طبعا بيبقى في الحجم أصغر بكتير من حجم البرجر. وبرضو هنا الفينو ما بيبقاش باين ولا أي حاجة. هنخلص الكمية كلها قطعة قطعة. وشايفة عمل معايا ما شاء الله طبق مليان قد إيه؟ ربع كيلو لحمة بس، أو كوباية لحمة مفرومة، مش أكتر من كده. وبيبقى ده حجم القرص اللحمة في ايدي. اللحمة بقى الحاجة الوحيدة اللي احنا معلش هنعملها في شوية زيت. طاسة فيها شوية زيت صغيرة قوي ويكونوا سخنين، هنعمل لها صدمة على البوتاجاز عشان برضو نأكد انها ما تفكش مننا وهي بتستوي في الصينية. هنملى الطاسة، بس نخلي بالنا من نقطة مهمة قوي، ان بعد ما نملى الطاسة لازم الزيت يكون سخن. واول ما نلاقي الوجه الاول بدأ خد صدمة وبدأ يتلون، نقلبها على الوجه التاني لحد ما تخلص بقى الكمية كلها معايا. وبكده بتبقى اللحمة كمان بقت جاهزة. تعالي بقى نرسم اللوحة الفنية جوه الصينية. هنجيب صينية، أنا عملت معايا دي صينية مقاس 30، يعني صينية كبيرة. شايفة الكمية دي كلها هتكفي ما شاء الله عدد أفراد كبير. هنحط أول حاجة قطعة بطاطس، قطعة لحمة، طماطم، فلفل، بدنجان، وهنمشي بالترتيب ده. اهم حاجة ان اللحمة تكون بين البدنجان والطماطم، يعني بين حاجتين تراي عشان تستوي وتكون بعيدة عن البطاطس، عشان سوى اللحمة مش زي سوى البطاطس، فالاتنين يبقوا مستويين وكل واحدة تاخد سواها. هنبدأ بقى نرص كده برضو زي ما بقولك، قطعة بدنجان، لحمة، طماطم، بطاطس، وبعدين فلفل. هنلف الصينية كده على شكل دايرة. تخلص الدايرة اللي بره نبدأ في الدايرة اللي جوه زي ما انت شايفة، بنفس ترتيب القطع، بنفس ترتيب الحاجات. اختلفت شوية مفيش مشكلة، مش هتفرق، بس دي بتدي شكل جمالي وشكل حلو. وزي ما احنا متفقين احنا بنرسم مش بنطبخ.
شايفة الشكل جميل ازاي؟ الولاد نفسهم هيحبوه. وعلى فكرة دي بقى اسمها الخلطبيطة بالصلصة، ومفيش حد فينا ما شافش الفيلم ده، بس قولي للولاد كده وهم هيقولولك يعني ايه. دلوقتي بقى بنكون مجهزين عصير طماطم بس يكون خفيف شوية، يعني مزوداله مية، وحطاله معلقة صغيرة ملح عشان احنا حاطين ملح اصلا في اللحمة، ومعلقة سكر عشان ما يعملش حموضة بعد الاكل. وهنحطها على النار على طول على البوتاجاز من فوق. اول ما تغلي هغطي واوطي عليها شوية، بتاخد نص ساعة بس على البوتاجاز من فوق، ومبتحتاجش ولا شواية ولا اي حاجة. وبعد ما بتخلص بيبقى شكلها اصلا تحفة وريحتها قلب البيت. بتتاكل بقى جنب عيش بلدي مصري اصيل وشوية خيار شوية جرجير، اللي عندك واللي على مزاجك. هنبدأ نعملها سندوتشات. بناخد بقى خرطة كده على بعضها، طماطم بالفلفل بالبدنجان بالكفتة اللي احنا عاملينها، ونبدأ نرصها في العيش كساندوتش. بتبقى خطيرة يا جماعة، طعمها فظيع ومغذية لأن فيها حاجات كتير، وفيها البدنجان اللي الولاد ما بيحبوهوش، مش هيحسوا ان فيها بدنجان اصلا ولا هيحسوا ان فيها حاجة. وألف هنا على قلبكم. لو عجبك الفيديو لايك بقى للمسقعة باللحمة، ولايك للفيديو واشتراك في القناة عشان يوصلك كل جديد إن شاء الله.